أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا ايها الملأ اني القي الي كتاب كتاب كريم انه من سليمان وانه بس. بسم الله الرحمن الرحيم الا تعلوا علي واتوني مسلمين صدق الله المولان العظيم